ابن الحلال بذكره. شلون يمنا سبعة؟ ها حجيني. ايش قلت لكم؟ الله عليكم ايش قلت لكم؟ تعال خلص. هسه من يقلدك؟ ليش جواد قلدني؟ يصورني. شوف جواد قلدني. هذا اللبس، هذا اللبس انا باذربيجان لبسته. هذا بالعراق شافني وراح اشتراه من اذربيجان. اي صحيح صحيح. شوفوا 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 لابس. تعال يلا خل نصور صور. هلا واخو سولافه. شوفوا وين يصور وين يصور. حبيبي حبيبي. بديته انا. بديته انا نفس اللون. كوكو توتو الجزء الثاني. كوكو توتو الجزء الاول. يعني باكر راح البس غير شكل، اشوفك هم تلبس مثلي؟ هسه شوف انا باكر راح البس ابيض. مو قلت لكم؟ الو كلام تعال. مو قلت لكم؟ مو قلت لكم؟ شوفوا شوفوا والله احلى. شوف يعني قلدني بالله يقلدني يا بدلني انا لبستني باذربيجان. حبيب قلبي انا اشتريت من بغداد كذي باي انا جبت لي اياه وهذا اسماء جابت لي اياه من اذربيجان. من شافني لا قال الا يلبس جواد احمر الا تجيبوا لي احمر. وجبنا له اياه. الله عليك ابو ترله بلايس. لا تيم تيم. قلبك عدول اخوي. شكرا لك، شكرا لهديتك، شكرا طيب قلبك يا حبيبي. اذن شوفوا يعني من جاب لنا الهدية؟ هديه من جواد. شفتوا يقلدني انا. عادل شلون اهل المطعم وياك؟ والله بخشيش ما اعطوني. اي لا انا طالب بخشيش، احنا اثنيناتنا نشتغل بمطعم ديفلري مو؟ ديليفري. دراجات توصيل مجانا. خدمة توصيل شوفوا مجانا مجانا. احنا يعطونا على البخشيش عايشين. انا اليوم ما حصلت. وين تشتغل؟ ما حصلت. اني؟ نفس المطعم احنا اثنيناتنا. مو تدري بيا. بس لا تحكي باسم المطعم، خاف كل ساعة مخابرين يقول يجيبون لنا اكل. وما حد يطيق. ما حد تطول بخشوش؟ تدري ليش ما يعطوني بخشيش؟ ايه؟ لو اطلع لهم بارد. من ورا الازدحامات. لا لا تطلع ليه تطلع؟ لا انا عندي heater. شغله heater على جد حمام. عندك طريق مختصر انت؟ شوف انا امشي على الصف صراحة ودعت عادل. بالعافية عليك. اي انت ما دبرها تروح في الازدحامات. انا اقول يموت عليك ابو المطعم. اي غير يحبني وين ماك مكان بعيد يدزني اللي انا اوصل لي اكل حار وانت حيل حيل بعد يعطيك بخشيش. ماما زمنها كيه كيه بعد شوية كيبه معاه حاجات وغباء. ماما زمنها كيه كيه بعد شوية كيبه حكت وغربه كيبه معاها فجل وبطيخ بطيخ وكيبه معاها رشاد وقرقير قرقير. اقول لك شو ما جابت الكراث؟ كراث ماكو؟ اي ماما جايبه معاك كرفس وكراث. الكراث الكراث كان تعبت. تعال هاي كده على هذا ما تعرف انت ما تعرف.